السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ شو اخباركم؟ طبعا قلت بغير اليوم الهب لانه اريد يطلع عليه صوت، واذا ترفع السيارة وتحرك الكفر اوريدي شو اسمه تسمع صوت طقطقة، يعني مو ثابت تاير. طبعا اهم شيء البول ذي، المسمار ذي. طبعا ما عندي الا ذي التورك رنش. المفروض اشتري لي بيب او امتداد على اساس ان اقدر انزله. اوكي، والبركة في ذي، يعني موقف قدام السيارة، المفروض ارجع السيارة شوي. ما علينا. المهم حصل دي. اوكي، العمود ما شو اسمه، ما ادري ايش داخل. اوكي، ممكن اذا قصيته او شيء كذي. فجربت قلت بوقف على ذي، مو على ذي، مو هني. بوقف هني. وكيف وقفت عليه؟ اوكي، نزل فتح يعني، فتمام. الحين نبطل السكاري الستة ونرفع السيارة. نخليهم 5، نخلي 1، بعد نرفع السيارة ونشوف نكمل الباقي. زين شباب، المفروض الحين نبطل الكاليبر. اوكي، هذه هو بطلنا الاي بي اس. اوكي، هذه كليب هني. اوكي، هذه الكليبس تضغطها هني. يعني صعب تطلع يعني صراحة. جربت سكروب ما فك، طلعناه. اوكي، طلع الأصاب. ممكن بعد تستعمل الاي بي اس نفسه، تطلع الاي بي اس تخليه حق تقدر تطلع من الهب، يعني من الهب نفسه. زين، طلع دي. بعد شوي. اوكي، في سكاري هني ورا، هذه ولا تحت هني. هذه 1، هذه الثانية اللي فوق. زين شباب، بطل السكاريب. هذه 1 2، كان الكاليبر. نطلع النت. هذه وين نحطه؟ نحطه هني الدرام. وصلنا للهب. اوكي، طبعا المكان ضيق هني. 1 في 4 سكاريب. اوكي، هذه 1 تحت. مو واضح.
اوكي. المفروض اذا حق نبطل السكاري باللي ورا الهب. اوكي. نبطل التايرود، نبطل الذراع دي على اساس ان نقدر نفره ويكون عندنا مجال حق السكاري بالاربعه اللي ورا. زين شباب، بطلنا التايرود وهني في سكاري الدلن. هذه واحد. اوكي، واحد اثنين، هذا من فوق لتحت، هذا لين اثنين. اوكي، نشيلهم. وهذه لازم نطلع بعد تشيزر او اي شيء. زين شباب، طلعنا السكاري بالاربعة. الحين باقي باقي هذه الهب. اوكي، نجرب. شوف شباب، دليل على الخرابة، في حركة. فضاء على قولتهم. شكلي انا بجرب كذي بس بهدكم شباب، وبطقها على اساس اجرب ان اطلعها. طبعا شباب، الحل اللي حصلته، طبعا هذه شريت بدالها الشيلد، واستعملت شو اسمه بولتين، بولت هني بولت هني. اوكي، مسمارين. هذه اول كذي هني يضربوا في القاعدة هني، وهذه نفس الشيء. اوكي، بعدها خلاص طلعنا. طبعا الشيلد يبي له تبديل. طبعا هذه من الضرب بالتشيزل ما قدرت اطلعه. فالحل كان بالمسمارين. شوف، هذه نات وهذه مسمار، هذه نات وهذه مسمار. طبعا طقيت واحد من دلين، طقيتهم طلعته برا، ركبت هذه بداله، هذه وذي. اوكي، ولا تحتاج تول ولا غيره. كذي خلاص تنظف محل اوريدي نظيف. اوريدي نظيف. اوكي، هذه الشيلد تركب كذي. نركب الهب الثاني.
اوكي بهالطريقة. شد الركاب، بس نركب السكاري من ورا، المسامير خلاص. طبعا شوف هذه ما في بلاي، ما يتحرك. شوف ذي زين شباب، حق حساس الاي بي اس، هذه السكرو نطلع الحساس منه، وهذه القطة خلاص. اوكي تقدر تبدله وقت اللي تحتاج، خلي الثاني احتياط. زين شباب كذي خلصنا، ركبنا كل شيء. طبعا كايبر ما ركبت الحين، كرشيته شوي. اسود خلاص اشوف اوكي. شفت شوفني، ما في بلاي، ما في فضاوة نفس ذاك الاولي. سلامتكم شباب.